هذه مسكينه راهي في destination حاصله. هذه غير تريكو غلبها. اودي ما كاش اللي غادي يسلكك، هذاك تريكو راه قاعد تما، رفدتها كاع والتريكو ما بوجاش. الحل الوحيد هنا هو تقطعه. غادي دروك يسيو position واحدة اخرى. اي جبدتها الارض و tricot toujours راه لاصق. شو هذا، واحد جا يعاونهم، بالك يتعاونوا عليه يقلعوه. راه يتسلك في شعرها قبل. غادي تدخله في التريكو الاولى باش تجيهم سهلة. هيا طلع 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 طلع. الله، راهي قاعدة تما. غادي تقعد هكا كيديها طالعين الا يعيطوا ال pompiers. اي بصح راهي حاصله تاع بصح. دروك راني نخمم هادي كيفاه لبساته، خاطرش راه مزير حده. بصح هما تاني حمير، راهم غير يجبدو فيه normalement من التحت ويطلعوه غير بشوية. حمير هادو لا غالب. انا بطاطا لقيت لهم الحل.